أعزائنا المستمعين الكرام، تشهد حالات السعال الديكي انتشارا ملحوظا خصوصا في أوروبا، مما دفع السلطات الصحية والعلماء للدعوة إلى اليقظة والتطعيم، بعدما كان النسيان يلف هذا المرض الناجم عن بكتيريا تتسبب بالتهابات قد تكون حادة في الجهاز التنفسي. طيب أيها الأعزاء، حول هذا الموضوع يظهر لنا سؤال مهم جدا، وهو: ما هو السعال الديكي؟ يحدث السعال الديكي أيها الأعزاء، أو ما يسمى بالشاهوق، بسبب نوع من البكتيريا تسمى البورديتيلي الشاهوقية. تسبب التهابا تنفسيا شديد العدوى ويدوم طويلا، وتعد نوبات السعال المتكررة والمطولة العارض الرئيسي للمرض. العدوى تنتقل عن طريق الهواء بسهولة شديدة، ويسري المرض من شخص لآخر بواسطة استنشاق القطيرات المصابة بعدوى الرذاذ الصادر عن المريض، ويحصل ذلك داخل الأسرة في الأماكن التي يجتمع فيها عدد من الأفراد. يتسبب كل مريض بنقل العدوى إلى ما معدله نحو 15 شخصا آخر. تستمر فترة الحضانة في المتوسط من 9 إلى 10 أيام، ثم تبدأ الأعراض السريرية للمرض بظهور بطور نزلي يتلوه سعال انتيابي، وينتهي بسعال مستديم وشاهقة. قد يشكل السعال الديكي خطرا على الرضع، إذ قد يترافق النوع الحاد منه مع ضيق تنفس وتدهور عضو واحد أو أكثر. يعد الأشخاص الضعفاء، مرضى الجهاز التنفسي، المزمنون، والأشخاص الذين يعانون ضعف المناعة، والنساء الحوامل، هؤلاء يعدون عرضة للخطر أكثر من سواهم. وقلما يؤدي السعال الديكي إلى وفيات. هو مرض عادي، لكنها قد تحدث خصوصا في صفوف الرضع غير المطعمين. أما لو سألنا عن مدى زيادة الإصابات، فقبل جائحة كورونا كانت البكتيريا تسبب ذرات وبائية كل 3 إلى 5 سنوات تقريبا. وعاد السعال الديكي إلى الظهور منذ نهاية عام 23 في بلدان عدة في أوروبا على الضفة المقابلة من المحيط الأطلسي، ويمكن أن تستمر الذروات الوبائية أشهرا عدة. سجلت أكثر من 32 ألف حالة إصابة بالسعال الديكي في 30 دولة أوروبية في الأشهر الثلاثة الأولى من سنة 2024.